Welcome to channel by car. Le nouveau Kia Niro, donc premier modèle hybride عند Kia اللي كيدخل المغرب, le nouveau Kia Niro, la couleur très belle bleu, le bleu علاش ça rappelle l'écologie, ça rappelle البيئة, d'ailleurs c'est pour ça انا لابس الزرق, d'accord, référence l'écologie ou l'hybride. Donc تكتشفوا معنا le nouveau Kia Niro hybride, لأول مرة عند Kia في المغرب, Kia Niro hybride SUV, ما علينا انه كاين اون هيبريد ريشارجابل اي اون الكتريك في العالم وفي المغرب دابا بور الاول ديالو البيع ديالو دابا والمغرب جايبين كوميرسياليزاسيون ديالو اون هيبريد 100% هيبريد وغنوريكم الجماليه ديالو من برا اوسي. بقاو معايا. Donc le nouveau Kia Niro hybride, regardez très bien, غنوريكم الديتاي ديالو. دونك كيف ما كتشوفوا معنا فوالا. دونك خليكم معنا غنعطيكم الديتاي ديال لي زيكيبمون, لا فيرسيون, شنو هو ليبريد, شنو كاين كوم فينيسيون, الثمن ديال كل وحده, لا سوربريز في الكريدي غراتوي في الكيا نيرو, المنفعه ديالو غنشوفوه من برا وغنشوفوه اوسي من الداخل بالديتاي, باسكو هاد لو لايف كيصلح باش تشوفوا لو ديتاي ديال لو نوفو كيا نيرو. دونك ريغاردي تبعوا معايا. الوغ هنا on est sur كيف ما قلت en couleur bleu. الخاصيه ديال النيرو, اول خاصيه باش تعرفوا النيرو والهيبريد عند كيا سي كو ما فيهش اون فيرسيون اونتري دو غام, ما كايناش كنقولوا بالعربيه فيرسيون خاويه. من الاول عندنا اون فواتور تري بيان ايكيبي. هنا اللي غنوريكم لحد الان سي لا فيرسيون توت اوبسيون. باش كنعرفوها توت اوبسيون, لي فو دو فول ليد, غنشعل ونعاود نوريك لكم. فوالا دونك دو فول ليد, كلشي ليد, حتى السينيال الي ليد. من الاول سيغ توت لي فيرسيون ديال نيرو, باسكو ما كاين حتى شي طوموبيل هيبريد في المغرب فيها الطوا اوفرون. هذا من بين الحوايج اللي زاينين في لا توت اوبسيون. حاجه واحده اخرى جديده الاغيير, النيرو كامل في توت لي فيرسيون ديالو عنده هذه الجماليه اللور. دونك دو اون ليد في توت لي فيرسيون. كنعرفوا راسنا صايقين نيرو افيك لو لوغو هنايا نيرو, مي باش كنعرفوا راسنا صايقين هيبريد. توت لي فواتور ديال نيرو هيبريد عندنا هذا الرمز ديال ايكو هيبريد, يعني vous êtes à bord d'une voiture écologique, تحترم البيئه وكتفونكسيوني ا ليبريد. من بين الخاصيات اوسي ديال النيرو سي لا طاي ديالو, طاي كبير, اتساع. اول حاجه غنشوفوه هو الكوفر, غنشوفوه دغيا تفضلوا. دونك ها هو لا طاي ديال الكوفر, دونك اكستريمون سباسيو. عندنا 434 لتر اون تيرم دو كاباسيتي ديال الكوفر. ما كاين ما احسن في ليبريد في لا طاي دو كوفر اوجوردي في لا كاتيجوري ديال لي اس يو في. وتحت منه كيف ما موالفين يمكن في لي لايف كتبعوا معنا, عندنا واحد لا بوتيت سوربريز في الكوفر, سي كو عندنا اون 5e جونت الومنيوم, ماشي روت سكور, ماشي روت سكور غاليت, مي 5e جونت الومنيوم افيك با مال دو رونجمون سوبيريور ا لاريير. دونك سياره عائليه, حيت ليبريد كان معروف عليه كالكوفر صغير, ولكن كيا دارت تكنولوجي جديده, سي كو لي باتري اللي كانوا في الكوفر ما بقاوش في الكوفر ولاو في التحت ديال السياره, التحت ديال الطوموبيل. دونك ما بقاش مشكل ديال الكوفر كيف ما كاينين في دوطخ ارتيكل, مي ولاو لي باتري تحت من لا بونكيت اريير, اي دونك ولا عندنا ان فري كوفر, اون فواتور كوم مسيو تو الموند. دونك غادي نكملوا التقديم ديالنا. علاش هيبريد؟ الوغ ليبريد لافونتاج ديالو غادي نعاود نشرحو. عندنا سكون ابل فرنساويه احسن ما كاين, لو ميور دي دو موند, لو موند ديال thermique ou le monde ديال l'essence ديال la batterie et l'électrique. دونك الازدواجيه ديالو كتعطينا في فواتور هيبريد. الخلاصه ديالو كونسوماسيون طايحه بزاف, كندويو على 3 لتر 4 او 100, 3.4% ديال لا كونسوماسيون. دونك نعاود نقولها 3.4% ديال لا كونسوماسيون. تتاكل قل من ديزل, هذا لافونتاج الاول. ثاني حاجه ما كاينش حس صداع بيسكو اوني بالضو اي اوني موتور اسانس, دونك الزواجيه ديالو ما كاينش حس صداع, تقدروا تروليو زيرو بغوي, زيرو ديسيبل. الحاجه الثالثه, بلان واحد نقدروا نديرو حتى ل 1200 كيلومتر. دونك كنعاود نقولها, بلان واحد حتى ل 1200 كيلومتر, كاع تقدر توصل ل 1300 كاع. دونك 1200 كيلومتر. نتحدى الواعر فيكم اللي عنده اون فواتور ديزل كيدير بلان فيها ب 43 ايترو,
ب 43 ايترو ديال الكاربورون ويدير اكثر من 1200 لتر 1200 كيلومتر باردون ديال لوتونومي. دونك نعاود نقولها 43 ايترو ديال الريزيرفوار 1200 كيلومتر ديال الطريق. فوالا. الوغ نشوفوا اللي عندنا شي اسئله بوتيتر على اللايف ديال فيسبوك. الوغ لو بري سي عبد الاله بيان سور ما يمكنش نديروا لايف ونوريكم نوفو موديل ما نوريكمش لو بري. لو بري غنوريهم دابا شويه، خليكم كونيكتي معنا غنوريوكم لو بري من دابا شويه، ماشي غير لو بري واحد مي بزاف ديال لي بري باسكو كاين ثلاثه ديال لي كيا نيرو، ثلاثه ديال لي كيا فينيسيون في الهيبريد. هذه الحاجه الاولى. بزاف الناس كيسولوا على الكريدي غراتوي، وجدنا لكم مفاجاه واعره سور لو كريدي غراتوي في النيرو. هذه الحاجه الثانيه. والحاجه الثالثه غنوريكم الديتاي ديال لي زوبسيون ونشرح لكم اوسي ايفونتويلمون حتى لا غارونتي اي لاسيستانس. غنديروا واحد بوتيت انفورماسيون موالفين كنديروا في لي لايف. شنو هو الجديد؟ الوغ الجديد عند كيا سيكو غادي تحل ابتداء من غدا ان شاء الله الافتتاح كيا في الرشيديه. دونك غنعاود انونسيها سي كونفيرمي غدا ان شاء الله الافتتاح ديال اجونس كيا في الرشيديه. دونك مرحبا بالناس ديال الرشيديه غادي تحل غدا بحول الله. مع العلم على انه كاين ديجا 16 اجونس ديال كيا من وجده، فاس، خميسات، مكناس، الناظور، تطوان، طنجه، قنيطره. مرحبا بالناس ديال قنيطره راه كيا راه حلات حدا كارفور، سلا، الرباط، جوج في كازا، جديده، اسفي، مراكش، اكادير. دونك غدا ان شاء الله الافتتاح ديال كيا في الرشيديه. دونك هذه كانت بين قوسين. سي عبد الاله توفيق كيسولنا على لا غارونتي. سي سعيد بغى البخي دابا، مرحبا نعطيك لو بخي ما كاين حتى مشكل. لاله امينه لو كريدي كاين كريدي نورمال ستاندار وكاين الكريدي غراتوي لاله امينه، وبقاي معاه غنعطيك واحد الثمن، واحد الكريدي غراتوي واعر. دونك بقاي معايا غنعطيك الثمن دابا. الوغ لو بخي بروموسيونيل النيرو باللانسمون ديالو بخي دو لانسمون كنعاود نقولها بخي سبيسيال لانسمون ديال كيا نيرو في هذا الشهر ديال اكتوبر هو ابتداء من 295 ألف درهم. كنعاود نقولها لو بخي ديال النيرو هيبريد ابتداء من 295 ألف درهم. هاد لو بخي هذا ماشي ديال لا فيرسيون اونتري دو غام بيسكو النيرو ما فيهش لونتري دو غام. الهيبريد عند كيا ما كايناش طوموبيل خاويه. دونك بلا ما تسولوا على نيرو خاوي راه ما كاينش، ان اكزيست با ماشي في المغرب مي بارتو، ولكن طوموبيل عامره بلي زوبسيون عامره بلي زيكيبمون 295 ألف درهم. لا فيش تكنيك كاينه عند المستشارين ديالنا، لا فيش تكنيك كاينه في لو سيت انترنت، او لا نمره وحده 08 02 04 04 04 اتصلوا بنا ونعطيكم المعلومات على لا نوفيل نيرو. الوغ كنعاود نقولها 295 ألف درهم. المعلومه اللي سولتونا على الكريدي غراتوي، دونك غنعطيكم معلومه تو سويت بالارقام ها هي واجده عندي. ممكن تستافدوا من الكيا نيرو بان كريدي غراتوي، كنعاود نقولها غراتوي كنسطر عليها 0 درهم في الفوائد، زيرو انتيغي، بتسبيق ديال 50%. دونك كريدي غراتوي 50 50 60 ايفا ماشي 60 ماشي 70 مي كتقدروا تروليو بالالكتريك حتى السرعه ديال مسموح بها في لوطوروت اللي هي 120 كيلومتر في الساعه. لا فيتيس ماكسيمال السرعه القصوى باش تستعملوا السيستم الكتريك هيبريد ديال نيرو هي 120 كيلومتر في الساعه. دونك ماشي 30 ماشي 40 ماشي 60 كيلومتر في الساعه اللي كيعرفوا الناس في الهيبريد اون جينيرال، ولكن في النيرو السيستم هيبريد ديالها كيمشي حتى ل 120 كيلومتر في الساعه. الوغ نشوفوا اللي عندنا اسئله واحده اخرى على الوغ سي عبد الاله كيسول على الكريدي واش غراتوي ولا الكريدي زيرو. كنعاود نقولها كريدي غراتوي 0% بدون فوائد، ما كاين لا ربا لا والو. سؤال واحد اخر هو شنو هو الجهد ديال الالكتريك اولا ديال الهيبريد في النيرو؟ سي ان موتور عاوتاني بوان فور ديالو باش مجهد على لي زوتر زيبريد، هو الموتور ديالو 148 حصان 148 شوفو. هادو سي لا سوم ديال لي دو 148. عندنا 105 في الموتور اسانس وعندنا 43 شوفو 43 حصان في لا بويسونس ديال لو موتور الكتريك. جمعوهم بجوج غيعطينا 148 كوم بويسونس، يعني لارجمون سوفيزون وكافي
le poids et le gabarit ديال le Niro. Donc هذا السؤال على la puissance هاني دابا جاوبت عليه. Donc 148 احسن ما كاين في ليبريد اس يو في aujourd'hui في لا كاتيجوري جينيرال عاوتاني كنقولها. دونك غنجاوبوا على السؤال. الوغ لي باتري لا دوغي دو في ديالهم لا ميم دوغي كو الطوموبيل. دونك غادي نحاولوا نجاوبوا بري دو لانسمون 295 الف درهم. دونك بري سبيسيال لانسمون ديال نيرو في المغرب 295 الف درهم. دونك الضريبه شحال كتخلص؟ السي عبد المغيث عنده واحد السؤال واعر. الوغ الضريبه غاليه بزاف كتسوا زيرو. النيرو هيبريد كوم توت لي فواتور هيبريد الضريبه صفر معفي من الضريبه. دونك بلا ما تفكر على الضريبه السي مصطفى زين الدين صفر درهم في الضريبه ديال ليبريد. دونك النيرو غتخلص عليه صفر درهم في الضريبه ديالو. الوغ سي شنو عاوتاني بوغ لا كونسوماسيون سي رشيد سؤال مهم جدا. بوغ ليبريد لا كونسوماسيون اختك كيسعى الجيب ديالك غتبقى لك لا كونسوماسيون ب 3.4% ديال لا كونسوماسيون. علاش؟ اغلبيه الوقت الطوموبيل كتكونسومي في المدينه كتكونسوميش كترو لي بروميير دوزيام تروازيام. ليبريد هذا هو لافونتاج ديالو بروميير دوزيام تروازيام غادي ترولي بالضو. دونك زيرو ما غاتاكل والو 0%. طيب كيفاش كتخدم؟ فاش كديماري كيخدم الموتور الكتريك. دونك موتور الكتريك مع لا باتري مشارجيه كترولي بالضو. كتطلع شويه في السرعه غادي يخدم الموتور اسانس. غتهز الرك شويه على لاكسيليراتور غترولي بالمهل غتولي ترولي بالضو. ما حيت لا باتري مشارجيه ترولي بالضو. الاستعمال اون جينيرال شنو كيقول 80% في الاستعمال ديال النيرو في المدينه كتروليو بالضو. لافونتاج زيرو كونسوماسيون. دوزيام افونتاج الثقيل والراحه في السوقان. عندنا سؤال اوسي عند السي عثمان واش الطوموبيل ديسپونيبل؟ وي الطوموبيل موجوده بيسكو حنا النهار الاول ديال البيع اليوم الطوموبيل موجوده في المغرب كامل. دونك سيروا اقرب اجونس ديال كيا باش تريزيرفيو النيرو ديالكم ابتداء من 295 الف درهم. دونك جيسبر سي رشيد شرحت لا كونسوماسيون. سي الحسن الشرح ديال لا باتري. الوغ ماشي لا باتري اللي كتدفع الطوموبيل سي ان موتور الكتريك مع موتور اسانس ولا باتري هي اللي كتخلي الموتور الكتريك يشارجيها. الوغ عندنا سؤال اوسي مع السي رشيد على لو تيب دو شارجمون. ما كاينش للشارج ما كنشارجيوش بيسكو سي طوموبيله مستقله بذاتها. ما تبرونشيو ما تقلبوا على بورن ما تمشيو تقلبوا على ستاسيون ما تانستاليو بورن في الدار ديالكم. الطوموبيل كتشارجا راسها. كيفاش؟ ثلاثه. الطوموبيل كتشارجا بالموتور يعني الموتور اسانس كيشارجيها. الطوموبيل كتشارجا موتور الكتريك. الحاجه الثالثه الطوموبيل كتشارجا بالفرانات بالفريناج كتفرانيو شويه مونسياليتي الا بغيتي تكون المده قصيره ديال الكريدي غراتوي. الوغ سي زوبير لاسيورونس شحال؟ نعطيكم خبر زوينه. اون فواتور هيبريد عند نيرو لاسيورونس ديالها بحال الا خديتو طوموبيل ديزل 6 د الخيل. سي نفس لاسيورونس ديال طوموبيل ديزل 6 د الخيل. دونك غير نساو عليكم ديزل اي فوني باسي ا ليبريد. الوغ نشوفوا سي يا دوطخ كومونتير. إلا ما كانوش دوطخ كومونتير غنشوفوا الداخل ديال الطوموبيل. الوغ غنبداو بلا فواتور لا كولور. هنا لا كولور غريس لا فيرسيون اكتيف. غنبداو نوريكم شنو كاينين في لي زيكيبمون وغنمشيو تدريجيا ونقول لكم شنو كاينين في لي زوبسيون وحده بوحده بالديتاي ديال الديتاي. دونك بقاو معنا في هاد سبيسيال لايف غنوريكم الديتاي ديال لي فيرسيون ديال لي زوبسيون. اي دونك عندنا اوجوردي جوج طوموبيلات غنوريكم الاولى والثانيه ونوريكم اوسي لي زوبسيون ديال الثالثه. دونك تفضلوا معايا غادي نركبوا ونوريكم لي ديتاي ديال لي زوبسيون. غنبداو على برا تو دابور. دونك نكملوا في البريزونطاسيون ديال لي زوبسيون ديال الطوموبيل. الوغ مرحبا بكم تفضلوا معايا. الوغ مرحبا بكم على الانتيريور ديال نيرو. نشرح لكم لو احسن ما قديت عليه لي زوبسيون ديال النيرو. غناخذ الورقه ديالي حيت لا فواتور عامره بلي زوبسيون هما هادو. اول حاجه سافاغ في ليبريد في ليبريد اون ديجا نيشان في الاوتوماتيك. هذه اول حاجه قلت قبيله وكنعاود ناكد عليها. النيرو ما فيهش اونتري د غام يعني بالعربيه ما فيهش طوموبيل خاويه ما فيهش طوموبيل ناقصه في لي زيكيبمون. من الاول عندنا كليم اوتوماتيك بيزون. عندنا واحد
خاصيه في الكليم اوتوماتيك ديال النيرو واحد الخاصيه كنقولوا ليها درايفر اونلي. لا كليم غير لهذاك الواحد ولا السيده ولا السيد اللي كيسوق. علاش؟ نقصوا من الجهه ديال لا كليم كتبرد غير اللي كيسوق، كنقصوا من الكونسوماسيون حيت ما جاتش ودارت الغوكور ديال الكونسوماسيون عالمي 3.07 لتر في المية. هذا هو الغوكور العالمي ديال النيرو. ثاني حاجه عندنا اكران تاكتيل كومبلي، يعني اكران تاكتيل غنوريكم avec l'Android Auto et l'Apple CarPlay. Je vais vous le montrer دابا نوريه لكم tout de suite. هو هذا. Alors connection donc Android Auto et Apple CarPlay. ها l'Apple CarPlay وها l'Android Auto. Bien sûr écran tactile HD, écran tactile بالUSB بالبلوتوث et aussi le menu spécial ديال l'hybride. هو غنوريه لكم اللي هو هذا. وهادشي اللي شرحته tout à l'heure. عندنا deux moteurs, le moteur essence, le moteur ديال الضو اي لا باتري اللي كاينه اللور لتحت ديال الطوموبيل. وهذا كيعطيكم كيفاش الطوموبيل كتخدم فاش كتسوقوا نيرو هيبريد. حاجه واحده اخرى غنوريها لكم حتى هي تو سويت بيسكو حنا ماشي في طوموبيل اونتري دو غام. عندنا لا كليم باردون لا كاميرا دوريجين من الاول. فوالا دونك عندنا كاميرا اوسي، عندنا بريز يو اس بي، كليم اوتوماتيك، فولون كوير والبوطا فيتيس كوير. عندنا اوسي فران مان اوتوماتيك الكتريك. عندنا اوسي اوتو هولد. شنو هو الاوتو هولد؟ يعني لا فواتور كتفراني بوحدها في الفروج كتوركوا على الفران اي لا فواتور مفرانيه بوحدها. شنو عندنا اوسي كوم ايكيبمون؟ 7 لي زيرباغ. عندنا لا بي اس، لو اس بي، لي دو ديماراج اون كود اي لا ستابيليتي. لا ستابيليتي المعروفه عند كيا دونك فول اوبشن في لي زوبسيون. عندنا دوريجين لالارم من الاول من ارخص وحده دونك لالارم. عندنا دوبل اكودوار، لاكودوار القدام لاكودوار اللور. عندنا اوسي بيان سور لي منيو ديال لي ريغلاج كلهم لداخل. دونك عندنا تو لي بوطون ديال لوتيليزاسيون السوغان. عندنا هنايا الريكونيسونس فوكال بالهضره تعيطوا لشي واحد، بالهضره تصيفطوا اس ام اس، تزيدوا تنقصوا في الصوت، تجاوبوا تقطعوا في التليفون. لورديناتور دو بور، ريغولاتور دو فيتيس، الريغلاج ديال لورديناتور دو بور كامل. باليتو فولون خاصيه اونيك، خاصيه بوحدها عند كيا، سوا مود سبور دوزو لي فيتيس، سوا مود ايكو تزيدوا في الفريناج ديال الطوموبيل باش تشارجا لا باتري وتنقصوا من لا كونسوماسيون. عندنا اوسي من الاول عندنا لي عرفتوا واش كتشوفوهم كاملين لي بيدان الالومنيوم فينيسيون واعره وكيعيشوا كيصبروا مع الوقت. معالم الطوموبيل عندها ضمانه ديال 5 سنين. الوغ شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا الضو اوتوماتيك. فاش كتبغيو تركبوا في الطوموبيلكم والدنيا مظلمه في شي باركين كيشعل الضو اوتوماتيك. عندنا اوسي الريغولاتور، لالارم قلتها، ليكرون تاكتيل و6 ديال البيفان وحدو دونك درايفر اونلي. عندنا الفران اوتوماتيك بالاوتو هولد. وعندنا اوسي لي بيدال اي روبوز لوينات. عندك نظاره الشمس عندك فين ديرهم. اي اوسي عندنا ان رونجمون ديغيير لو سياج. زائد جوج خاصيات عند نيرو، 5 سنين ديال لا غارونتي، كنعاود نقولها 5 سنين ديال لا غارونتي. اي كوفر كبير 434 لتر. ما علينا على انه غدير مارش اريير غتشوف مزيان ان شاء الله. الوغ وريتكم الديتاي هاد درهم ديال لانسمون ديال نيرو. كاين اللي كيسولني يقول لي امين 295 جاوني لي زوبسيون. اي با غتاخذ لا فيرسيون اكتيف. لا فيرسيون اكتيف اللي بقى 300. شنو كيتزاد في هذا الثمن؟ عندنا كنحل الطوموبيل نعملو السيروت دونك كلي مال ليبر كنسميوها سمارت كي. كنديماريو بلو بوطون وكنسكتو بوطون وكنحلو نسدو الطوموبيله بلو بوطون. انسويت عندنا واحده اخرى كتعاون في السوغان ديال ليبريد، سي لو منيو سبيسيال هيبريد اللي كيعطينا ليكونومي دو كاربورون، شحال كونسومينا، لا بويسونس اللي استعملنا. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه فاش كنسوقو شنو خدام، واش خدام الموتور ايسانس، واش خدام الموتور الكتريك، اولا خدامين بجوج، واش لا باتري مشارجيه ولا لا. اي اوسي فاش كتشارجا واش الرويد القدامين فاش كنفرانيو هما اللي كيشارجيو لا باتري. دايوغ عندنا ان ايكران الترا موديرن هنايا وغنشوفوا ما احسن منه الترا موديرن عاوتاني في لا توت اوبسيون اللي كيعطينا لا واش خدامين بلا باتري، واش خدامين وشحال باقي فيها ديال لوتونومي، واش خدامين بليسانس، واش تنطلبوا لا بويسونس ولا اوني اون مود ايكونومي ولا واش كتشارجا لا باتري.
دونك الوسطانيه كيف ما قلت كنزيدوا دوطخ اوبسيون كتبقى ب 340 000 34 مليون. على برا vous avez des jantes aluminium 17 pouces, vous avez le chromage الداخل وبرا, vous avez une finition piano black haut de gamme كتعطي جماليه للطوموبيل. On a double prise 12 volts 180 watts et on a aussi des porte-gobelets intégrés. Alors غندوزو دابا غنمشيو معايا نشوفوا اللي عندنا شي اسئله ومن بعد غنوريكم ليكزيكوتيف اللي هي لا فول اوبشن مع اون سوربريز في ليكزيكوتيف ديال النيرو. تفضلوا معايا. الوغ غنشوفوا واش كاينين شي اسئله عندنا مع المتتبعين ديالنا سور فيسبوك. غادي نشوف التليفون ديالي باش نشوف لي زانفورماسيون اون ديريكت معايا دابور ومن بعد غندوزو à l'intérieur ديال الكيا نيرو هيبريد. يلا تفضلوا معايا غنشوفوا نيرو شنو فيه. الوغ اول حاجه لوفرتور ما ليبر يعني بلو بوطون. ensuite الداخل ديال النيرو هيبريد توت اوبسيون. انا نشوفوا شنو كاين في الديتاي ديالو. دونك اول حاجه مع الركبه في النيرو اكزيكوتيف شنو فول نيميريك فول ديجيتال احسن ما كاين اوجوردي في لافيشاج ديال النيرو في ليبريد. اي دونك vous avez un tableau de bord full digital. انا ديماريت دابا بوغ انفورماسيون ما كنسمعوا والو سي نورمال اون اي سور اون هيبريد. دونك موتور الكتريك باتري الكتريك tableau de bord totalement كله digital. Donc, équipement Z, on a le toit ouvrant, équipement exclusif l'hybride في المغرب, le toit qui est ouvrant. On a aussi comme option Zaidine, كيف ما قلت لكم tout à l'heure, le siège électrique 6 voies, le volant chauffant, les sièges بجوجهم chauffants. On a deux prises USB spéciales recharge téléphone. Donc on a prise USB ديال التليفون هنا كتشارجي بالزربه ومجهد. On a aussi une prise USB à l'intérieur de la coudoir, prise USB à l'intérieur de la coudoir, donc double prise USB spéciale recharge le téléphone. On a l'USB هنايا باش تخدموا الاندرويد اوتو. بغيتو تشارجيو التليفون ديالكم ديشارجي في قل من الساعه تقدروا تشارجيو حتى النص ديال التليفون. دونك بريز USB ديال التليفون. شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا لي باغ دو طوم على برا ولي جون 18 غنشوفوهم دابا شويه. عندنا اللور لا كليم à l'arrière, donc les aérateurs de la clim LOR en plus de la clim automatique, en plus de l'écran tactile, caméra, radar. Qui a aussi un rétroviseur électrochromique qui يشعل راسو وكيحمينا من كو دو فار, يعني ما كيعميناش الضوء puisque c'est un rétroviseur خدام بالضوء. نقدروا نخليوه شاعل اوتوماتيك ونقدروا نطفيوه. à l'intérieur aussi عندنا ضواو بالليد وعلى برا عندنا الضوء الكود والفار حتى هو 100% ليد او لي فو فول ليد. حتى هما غادي نشوفوهم دابا شويه. حنا ندوزو دابا باش نشوفوا على الاكستيريور. اي عندنا اوسي في لي سياج دوبل رونجمون ديال لي سياج. الثمن ديال هادشي 370,000 درهم. دونك 370,000 درهم النيرو توت اوبسيون. اللي نقترح عليكم هو ندوزو نشوفوا على الاكستيريور نشوفوا النيرو, نشوفوا لي جونت الومنيوم سبيسيال في ليكزيكوتيف, نشوفوا الضوء فول ليد. دونك اجيو معايا غنشوفوا من على برا باش نختموا هاد لا بريزونطاسيون ديال النيرو. جيسبر تكونوا شفتوا الانتيريور ديال ليكزيكوتيف. غنشوفوا دابا الديتاي ديال النيرو اكستيريور. تفضلوا معايا. الوغ à l'extérieur على برا ديال النيرو غتشوفوا معايا tout de suite les équipements من l'extérieur ديال النيرو toute option. دونك غادي نوريكم دابا شنو كاين في العامره في لا توت اوبسيون. الوغ اول حاجه باش يقدر يخدم بيان سور خاصنا نسدوا البيبان وغادي نوريكم. تفضلوا معايا. الوغ الخاصيه اللي كتعطي جماليه واعره للنيرو توت اوبسيون غنوريكم تو سويت. بقاو معايا. يمكن نخلي الساروت على الانتيريور. الوغ فوالا تري بيان. هذا اللي سمعتو دابا سي واحد الخاصيه في ليكيا. نسيتو الساروت لداخل عندكم واحد لالاغم اللي كتقول لكم راه خليتو الساروت على الانتيريور. الوغ شوفوا معايا فوالا ضوء فول ليد, السينيال حتى هو ليد. دونك
لامبول دوبل فونكسيون ضو مجهد ما كيعمل 295 ألف درهم. 5 سنين ديال الضمان، 5 سنين ديال لا غارونتي، كريدي غراتوي زيرو انتيغي، بري سبيسيال كريدي غراتوي اوروبا، ما علمنا انها كاينه في العالم كامل. دونك اوروبا، امريكان، كندا، جابون، استرالي، والموديل الوحيد في العالم هيبريد الكتريك. دونك فيها الهيبريد، فيها الهيبريد اللي كيتشارجا وفيها 100% الكتريك. ولو موديل اللي كشفنا اليوم في هذا سبيسيال لايف، بروميير لايف هيبريد في المغرب، فيها 100% هيبريد، ما تحتاجوش تشارجيوها والحمد لله. الوغ عندكم شي اسئله واحده اخرى مرحبا بكم، غنحاولوا نجاوبوا عليهم انورميمون. الوغ نحاولوا نتكونيكتاو عاوتاني. الوغ سا كوت كومبيان ان بلان ديبريد سي كمال؟ ان بلان ديبريد فيه 43 لتر، هذه فريمون كنقولوا الريزيرفوار خاوي. دونك الا عمرتي ب 40 لتر جو بونس سي جو مو ترومب با دابا ليسونس كيدير شي 9 دراهم وشي حاجه. دونك البلان غيتقام على 9 درهم، داخله فيها لاسيونس على الحياه في الكريدي لمده 59 شهر ان شاء الله. كتدفعوا 50% اي فوز افي ان كريدي زيرو انتيغي. الوغ غنشوفوا الا عندنا شي اسئله وحده اخرين. فخي دوسي سي مصطفى. الوغ فخي دوسي كادو اوفير، دونك كريدي غراتوي ما كاينش فخي دوسي. كنعاود نقول لكم ان كريدي غراتوي زيرو درهم انتيغي اي زيرو درهم فخي دوسي. الوغ عندنا سؤال واحد اخر، عندنا اسئله الناس كيسولون على لي زوفر اللي كاينين دابا. كاين معشوقات الجماهير بيكانتو ابتداء من 14900 درهم، اي لو نوفو اس يو في سيلتوس ابتداء من 219000 درهم.